السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. لم تبق إلا أيام ويقبل علينا شهر رمضان المبارك، ذلك الضيف العزيز الذي لا يأتينا في العام إلا مرة، ثم سرعان ما يرحل ويتركنا قبل أن نشبع منه ليغيب عنا سنة كاملة ننتظره بعدها ليعود إلينا مرة أخرى. لقد مر رمضان منذ شهور، فهل اشتقت إليه؟ لقد أصبح رمضان على الأبواب، فهل شممت نسيمه وأحسست قربه؟ رمضان كاد أن يطرق بابك، فهل أعددت له عدتك؟ وهل هيأت له نفسك واستعددت لاستقباله؟ إن رمضان فرصة الزمان، هكذا قال أهل العلم، وهكذا ينبغي أن يعتقد المسلم، وهكذا كان يعتقد سلفنا الصالح رضوان الله عليهم أجمعين. فلم يكن رمضان بالنسبة لهم مجرد شهر من الشهور، بل كان له في قلوبهم مكانة خاصة ظهرت واضحة من خلال استعدادهم له واحتفاؤهم به ودعاؤهم وتضرعهم إلى الله أن يبلغهم إياه. لم لا؟ وقد بين لهم النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه بمحلوف رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه ما أتى على المسلمين شهر خير لهم من رمضان، ولا أتى على المنافقين شهر شر لهم من رمضان، وذلك لما يعد المؤمنون فيه من القوة للعبادة، وما يعد فيه المنافقون من غفلات الناس وعوراتهم. هو غنم للمؤمن يغتنمه الفاجر. والناس في استقبالهم لرمضان أصناف شتى وصور متعددة، وهو الواقع كما نراه. صنف من الناس يرى رمضان قاطعا لشهواته ومانعا له من ملذاته، فهو يستعد لرمضان للهو والشهوات والإكثار من الملذات. وصنف من الناس هم وكلاء إبليس وإخوان الشياطين، رأوا أن الله قد سلسل في رمضان مردة الجن فقاموا هم مقامهم وأخذوا مكانهم في إفساد صيام الناس وقلوبهم وتضييع ثوابهم وأجرهم وسرقة أوقاتهم بما يعرضون من أفلام ومسلسلات وغيرها، وقد تفننوا في إغراء الناس وإغوائهم وتضييع دينهم وأوقاتهم بما لا يخطر على بال الشيطان نفسه ربما. وصنف من الناس من يستعد لرمضان بتخزين المطعومات والمأكولات والمشروبات والحلويات، وكأن رمضان شهر طعام لا شهر صيام، حتى إن أحدهم لينفق في رمضان أضعاف ما ينفقه في غيره، ويأكل فيه أضعاف ما يأكله في غيره، فأتعبوا أنفسهم بكثرة النفقات وأثقلوا اقتصاد أممهم حتى صار رمضان عبئا عليهم وعلى أمتهم. وهؤلاء حقيقة لم يفقهوا معنى رمضان ولم يعرفوا مقصود الصيام، فإذا كان ما تصوم عنه بالنهار تأكل 3 أضعافه بالليل، فماذا استفدت؟ وهناك صنف آخر بينه النبي صلى الله عليه وسلم، وهم أهل الإيمان والفهم والعقل، علموا قيمة رمضان ومقصود ربهم من تشريع الصيام، فاستعدوا وتهيأوا لرمضان، لكنه استعداد من نوع آخر. وأيما استعداد، دعاء وتضرع ورجاء أن يمد الله في أعمارهم ليبلغوا رمضان ويعينهم على إعماره بالطاعات والإكثار من الخيرات والحسنات وهجر السيئات والموبقات، ثم يمن عليهم بعد ذلك بالقبول والرضا عن العمل، كما قال معلى بن الفضل يصف أصحاب النبي رضوان الله عليهم: كانوا يدعون الله 6 أشهر أن يبلغهم رمضان، ثم يدعونه 6 أشهر أن يتقبله منهم. وقال يحيى بن أبي كثير: كان من دعائهم: اللهم سلمنا إلى رمضان، اللهم سلم لنا رمضان وتسلمه منا متقبلا، فاللهم يا رب اجعلنا منهم. إن صور الاستعداد للخير في رمضان كثيرة وأنواعه وفيرة،
وطبائع الناس مختلفات، وأحوالهم متباينات، وطرق الانتفاع بجهر الخير تنادي على الراغبين في صنوف الخيرات، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاء رمضان ينادي مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. فطوبى لعبد قد أعد لرمضان عدته، وعلم أن الأمر جد فشمر عن ساعد الجد. أولئك هم الصادقون، وأولئك هم الفائزون. اللهم بلغنا رمضان بمنك، وأعنا فيه على طاعتك بكرمك، وتقبله منا بفضلك وبرحمتك.